فشه ولا ايه الاكله دي؟ اكله غريبه جدا، شكلها غريب. انا ما بعرفش في الحاجات دي، بس انا عارفه ايه ده؟ دي في حاجات صاحيه، دي مش فشه، دي في حاجات صاحيه جوه. ايه ده؟ ايه ده؟ ايه ده؟ يا حاجات عندها رجلين. يا لهوي، بتقطع رجليا، بتقطع رجليا. الست دي قوية. انا مش عارفة ايه ده، مش عارفة ايه ده. انا مش عارفة ايه بطبخ ايه. دي ولا عم نبيل، دي اصعب من اللي كان عم نبيل بيعمله. على الاقل عم نبيل عارفين انه بيهزر، انما دي بتتكلم بجد وبتاكل الكلام ده في اخر الفيديو. يا ماما، بالهنا والشفا، بالهنا والشفا.